القولون العصبي هو واحد الحالة اللي كيعاني منها بزاف ديال الناس، وكتجي غالبا بسبب التوتر، القلق، وطريقه الاكل وقلة الحركه. الانسان اللي عنده القولون العصبي دائما كيحس بالانتفاخات والم في البطن ديالو، عدم الراحة واضطرابات في الهضم، وحتى مرات تعب بدون سبب. انا كاخصائيه في المساج والحجامه كنأكد لك ان الراحة النفسية والتنفس الصحيح والمساج العميق عنده واحد الدور كبير في تهدئه القولون وارتخاء الاعصاب. كاينين مناطق معينة في البطن وفي اسفل الظهر كنخدموا عليهم، كيعاونونا بزاف في التخفيف من الانتفاخات وكيسهلوا لنا حركة الامعاء. وكذلك الزيوت الطبيعية اللي كتستعمل بحال زيت النعناع، الزنجبيل، اللافندر وزيوت اخرى كيعاونوا على تهدئه التشنجات وكينقيو لنا البطن من الغازات. وبطبيعة الحال المساج وحده ماشي كافي، خاص حتى تنظيم الاكل، شرب الماء، ونقصوا من التوتر. هادو كلهم نصائح كيعاونونا باش الجسم يرجع التوازن ديالو.